السلام عليكم خالتي، جبنا لكم nouvelle vidéo، جينا نهضر لكم على poisson d'avril. It might seem crazy what I'm about to say. كاع العالم يحتفل بال poisson d'avril، mais الجزائريين ما فهمتش علاه يحتفلوا، هما دائما يكذبوا. واش صاحبي، الله يحفظك عطيني unité، الله يسترك unité برك. والله ما عندي ويبيك وديروا unité راه يدير affaire. والله ما عندي 100 دورو، ما نقدرش نبي بي ما نقدر نعيط. صحيح الله يحفظك. هو في الصح راه مفليكسي 2 ملايين normal. بدرو يا حسرة، واش بدرو على ديك الأمانة؟ والله ماني هنا يا بدرو، راني في الصحراء، والله راني في الصحراء. سمعتين واقيل باش نجو، كي نجي نعيط لك. ساهل ساهل صحيح، تسمح لي صح. او صاحبي عطينا كارو، الله يسترك كارو يا ودي، راني موكل له، الله يحفظك كارو. والله ما عندي يا خويا كارو، تالي بيت كيفتو، والله ما عندي. عليه صحيت صح. هو في الحقيقة عنده زوج باكيات مكاتبو normal، دايما يكذبوا الله غالب، وفي عيد الكذب يتقعدوا بك هكذا ومع التالي صارلك هاك. الله يجعل الخير. الو واش لاباس؟ يما راك في كوما، وكان وين نروح ليها في الصحراء. واش الوضع كيفاش نصرا؟ تقعد بيا poisson d'avril. واذا درتها لواحد مريض بالسكر ب la tension، كذبت عليه كذبه ماشي normal، الله يجيب الخير. الو اوليدي، حليمة حليمة ماتت، الله اكبر. Bon خاوتي، هذا الكذب ما وحده ni في اليامات العادية ولا poisson d'avril. هذا poisson d'avril اليوم عالمي تاع الكذب، داروه القوار، حنايا ما تبعوهمش. كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: من تشبه بقوم فهو منهم. خاوتي كيما بدينا الفيديو نكملوها، اذا عجبتك بارطاجيها، اذا ما عجبتكش بارطاجيها باش تعجب احبابك صحابك la famille. ما تنساوش ديروا لنا j'aime في la page فيسبوك يونس ايميمو، abonnez في la chaîne يوتيوب، j'aime على الفيديو. السلام عليكم.